إلى هنا، وتحديداً إلى هذه المنطقة الواقعة على بعد 30 كيلومتراً شرقي مدينة هرجيسيا، تمتد جسور رابطة العالم الإسلامي لتخفف معاناة الفقراء وتمنحهم الأمل بغد أقل ألماً. في هذا المكان يقع المجمع الحضاري التابع لرابطة العالم الإسلامي، ممثلة بالهيئة العالمية للإغاثة والرعاية والتنمية، تلك المؤسسة التي آمنت بأن القضاء على الفقر يجب أن يسير جنباً إلى جنب مع استراتيجيات تبني النمو الاقتصادي والاجتماعي. عبر وسائل مختلفة تلبي الهيئة مجموعة من الاحتياجات المجتمعية، بما في ذلك التعليم والصحة والحماية الاجتماعية وفرص العمل، العلم لإنارة المستقبل، والرعاية الاجتماعية لحفظ الكرامة، والمستوصف من أجل صحة جيدة، ومركز التدريب من أجل تحويل العلم إلى طريق نحو التنمية والتقدم. تلك هي الأسلحة الثمينة التي تضعها الهيئة بين يدي أعداد كبيرة من طلاب المجمع والذين يقفون يومياً في ساحة المدرسة العالمية بمستوياتها التعليمية المتطورة. وراعت الهيئة إدراج المناهج العصرية والأكاديمية المتطورة والفصول الحديثة والكادر التعليمي المؤهل، بهدف تنمية مهارات الطلاب المتنوعة والوصول بهم إلى أعلى مستويات الجودة الإنتاجية، وتأهيلهم لخدمة مجتمعهم المدني وحفظهم من أفكار التطرف والعنصرية. توليفة من الأهداف الإنسانية ترسمها الهيئة في أفق فئات تقلصت أمامها خيارات الحياة إلى أدناها، وأجبرتها ظروف مختلفة على الرضوخ للفقر والتهميش، قبل أن تنير دربها برامج الهيئة وتخطو بها نحو مستقبل مشرق.